اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 10 جون 2011 جمعۃ المبارک، آپ کو مبارک۔ قیامت اسی دن آئے گی۔ حضرت آدم علیہ السلام جمعۃ المبارک کو ہی پیدا ہوئے، جمعۃ المبارک کو ہی رخصتی ہوئی۔ آج ہم لائے آپ کے لیے تحفہ درود اکبر شریف کا۔ اس کو پڑھنے کے فائدے اللہ سبحانہ و تعالی 360 بار نظر رحمت فرماتے ہیں، سننے والے پر بھی پڑھنے والے پر بھی۔ اللہ سبحانہ و تعالی کے فضل و کرم سے سننے اور پڑھنے، درود اکبر شریف سننے اور پڑھنے والے کے لیے 1000 محل یاقوت کے جنت میں تیار ہوتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی درود اکبر شریف پڑھنے والے کے اور سننے والے کے نامہ اعمال میں ہر حرف کے بدلے ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ دیکھیں، حج اور عمرہ کرنے کے لیے لاکھوں روپے اور تکلیف، بڑی کوشش کرنی پڑتی ہے، تب یہ ثواب ملتا ہے۔ اور یہ درود شریف آپ گھر بیٹھے آج سن لیں گے، پڑھ لیں گے، لیکن اس کو سننے سے پہلے وضو کر لیجئے، خوشبو لگا لیجئے، پاک صاف ہو جائیے اور نیت کر لیں کہ میں سن رہا ہوں تو صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے، پڑھ رہا ہوں تو اللہ کی خوشنودی کے لیے۔ خاص تحفہ آج جمعۃ المبارک کی نسبت سے آپ کی خدمت میں پیش۔ ایک فائدہ اور کہ جب یہ پڑھنے والا اور سننے والا جو ہے جب مرے گا تو تمام زمین و آسمان، عرش اور فرش، کرسی کے تمام فرشتے اس کے جنازے پر تشریف لائیں گے اور قیامت تک اس کی قبر پر آتے جاتے رہا کریں گے۔ اس کے پاس آنے جانے والوں کی زندگی میں خیر و برکت ہوتی رہے گی، اور یہ شخص یعنی سننے والا اور پڑھنے والا اللہ کے فضل سے جنت میں اپنا مقام مرنے سے پہلے ہی دیکھ لے گا، اس لیے یہ بہت مطمئن لوگوں میں شامل ہوگا۔ میں انضمام صاحب اور انضمام الحق اور شاہد افریدی صاحب کا بھی مشکور ہوں کہ وہ جب بھی بات شروع کرتے ہیں وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سے شروع کرتے ہیں، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کی خیر و برکت ایک دفعہ پڑھنے سے 76,000 گناہ معاف ہوتے ہیں، 76,000 درجات بلند ہوتے ہیں، 76,000 نیکیوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ جو لوگ بیمار ہیں وہ 1.25 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ختم شریف اپنے گھر میں کرائیں، ہر مہینے کرایا کریں، سب مل کے بیٹھ کر پڑھا کریں۔ اللہ تعالیٰ کے فضل سے آپ کے گھر سے نوستیں، علائیں بلائیں بیماریاں بھاگ جائیں گی، صحت، دولت، عزت، دولت، شہرت سب آ جائے گی۔ تو آئیے سنتے ہیں درود اکبر شریف، اور اللہ سے دل ہی دل میں مانگتے رہیے، اپنے ارمان، اپنی باتیں، اپنی خواہشیں سب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش کریں۔ وہ سمیع و بصیر، علیم و خبیر، سب کچھ جانتا ہے، باخبر ہے، پھر بھی آپ مانگتے رہیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیل اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خیر خلق اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مکی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا کراشی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا مدنی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من اختارہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا من عظمہ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خلیفۃ اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حضرت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صفوت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حجت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا محمد رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب التاج والمراج، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الحوض والکوثر، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب الشفاعت، الصلاۃ والسلام علیک یا صاحب النعمت، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبوت والرسالہ، الصلاۃ والسلام علیک یا خاتم النبوت والرسالۃ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی المدنی،
الصلاة والسلام عليك يا نبي الأرامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأرامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الحجازي الصلاة والسلام عليك يا نبي التيامي الصلاة والسلام عليك يا نبي الهاشمي الصلاة والسلام عليك يا نبي القرشي الصلاة والسلام عليك يا نبي الزكي الصلاة والسلام عليك يا نبي الأمي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد سيد المرسلين اللهم صل على محمد سيد النبيين اللهم صل على محمد سيد المؤمنين اللهم صل على محمد سيد المتقين اللهم صل على محمد سيد الصالحين اللهم صل على محمد سيد المصلحين اللهم صل على محمد سيد الصادقين اللهم صل على محمد سيد المصدقين اللهم صل على محمد سيد الصابرين اللهم صل على محمد سيد الشاهدين اللهم صل على محمد سيد المشهودين اللهم صل على محمد سيد المرابطين اللهم صل على محمد سيد المنجين اللهم صل على محمد سيد المفلحين اللهم صل على محمد سيد المجيبين اللهم صل على محمد سيد الزاهدين اللهم صل على محمد سيد التائبين اللهم صل على محمد سيد الخائفين اللهم صل على محمد سيد العاطفين اللهم صل على محمد سيد الباقين اللهم صل على محمد سيد القائمين اللهم صل على محمد سيد الراكعين اللهم صل على محمد سيد الساجدين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد القارئين اللهم صل على محمد سيد القائدين اللهم صل على محمد سيد الآزادين اللهم صل على محمد سيد الموقنين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد القانين اللهم صل على محمد سيد الحافظين اللهم صل على محمد سيد الجاهين اللهم صل على محمد سيد الحامدين اللهم صل على محمد سيد المرشدين اللهم صل على محمد سيد الناظرين اللهم صل على محمد سيد المباركين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد القائلين اللهم صل على محمد سيد المنصورين اللهم صل على محمد سيد الناصرين اللهم صل على محمد سيد الزافرين اللهم صل على محمد سيد الوارثين اللهم صل على محمد سيد المظفرين اللهم صل على محمد سيد المرزوقين اللهم صل على محمد سيد الراغبين اللهم صل على محمد سيد المشفقين اللهم صل على محمد سيد السائحين اللهم صل على محمد سيد التوابين اللهم صل على محمد سيد المالوفين اللهم صل على محمد سيد المنيبين اللهم صل على محمد سيد العابدين اللهم صل على محمد سيد المساكين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد المرافقين اللهم صل على محمد سيد الفائزين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد العائزين اللهم صل على محمد سيد المناجين اللهم صل على محمد سيد الطاهرين اللهم صل على محمد سيد الزاهرين اللهم صل على محمد سيد التابعين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الشاكرين اللهم صل على محمد سيد المتطهرين اللهم صل على محمد سيد المطيعين اللهم صل على محمد سيد المرومين اللهم صل على محمد سيد المغفورين اللهم صل على محمد سيد الفاضلين اللهم صل على محمد سيد الطالبين اللهم صل على محمد سيد المطلوبين اللهم صل على محمد سيد المطهرين
اللهم صل على محمد سيد الصوامين اللهم صل على محمد سيد القوامين اللهم صل على محمد سيد الأوابين اللهم صل على محمد سيد الواصلين اللهم صل على محمد سيد المحبين اللهم صل على محمد سيد المحبوبين اللهم صل على محمد سيد المعروضين اللهم صل على محمد سيد المقبولين اللهم صل على محمد سيد المشتاقين اللهم صل على محمد سيد العاشقين اللهم صل على محمد سيد المعشوقين اللهم صل على محمد سيد العارفين اللهم صل على محمد سيد الواعظين اللهم صل على محمد سيد المذكورين اللهم صل على محمد سيد المنغمين اللهم صل على محمد سيد المعظمين اللهم صل على محمد سيد المبلغين اللهم صل على محمد سيد المنادين اللهم صل على محمد سيد المؤدبين اللهم صل على محمد سيد المفسرين اللهم صل على محمد سيد المعلمين اللهم صل على محمد سيد العاقلين اللهم صل على محمد سيد الباذلين اللهم صل على محمد سيد الأجودين اللهم صل على محمد سيد المتعبدين اللهم صل على محمد سيد المستمعين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد الموردين اللهم صل على محمد سيد المفرحين اللهم صل على محمد سيد المقربين اللهم صل على محمد سيد المتقابلين اللهم صل على محمد سيد المسبحين اللهم صل على محمد سيد المقدسين اللهم صل على محمد سيد المرتلين اللهم صل على محمد سيد المامولين اللهم صل على محمد سيد المحققين اللهم صل على محمد سيد المدققين اللهم صل على محمد سيد الداعين اللهم صل على محمد سيد الصائمين اللهم صل على محمد سيد المحسنين اللهم صل على محمد سيد الزاكين اللهم صل على محمد سيد الكاملين اللهم صل على محمد سيد السابقين اللهم صل على محمد سيد المسبوقين اللهم صل على محمد سيد المعصومين اللهم صل على محمد سيد المحفوظين اللهم صل على محمد سيد الشافعين اللهم صل على محمد سيد المشفعين اللهم صل على محمد سيد المتعظمين اللهم صل على محمد سيد المؤلفين اللهم صل على محمد سيد الأزهرين اللهم صل على محمد سيد المتصدقين اللهم صل على محمد سيد الموفقين اللهم صل على محمد سيد العافين اللهم صل على محمد سيد المحزونين اللهم صل على محمد سيد المسرورين اللهم صل على محمد سيد المنزلين اللهم صل على محمد سيد المبتلين اللهم صل على محمد سيد الآمنين اللهم صل على محمد سيد المتواضعين اللهم صل على محمد سيد المتفكرين اللهم صل على محمد سيد المبجلين اللهم صل على محمد سيد المبجدين اللهم صل على محمد سيد المتفاخرين اللهم صل على محمد سيد المتحملين اللهم صل على محمد سيد المتوسمين اللهم صل على محمد سيد القاسمين اللهم صل على محمد سيد المقيمين اللهم صل على محمد سيد المسافرين اللهم صل على محمد سيد المهاجرين اللهم صل على محمد سيد المزرين اللهم صل على محمد سيد الغافرين اللهم صل على محمد سيد المبرهنين اللهم صل على محمد سيد السابعين اللهم صل على محمد سيد العالمين اللهم صل على محمد سيد القانتين اللهم صل على محمد سيد المنفقين اللهم صل على محمد سيد الراضين اللهم صل على محمد سيد الرؤوفين اللهم صل على محمد سيد المتهجرين اللهم صل على محمد سيد المستغفرين
اللهم صل على محمد سيد المتوففين اللهم صل على محمد سيد العاملين اللهم صل على محمد سيد المصلين اللهم صل على محمد سيد المتدينين اللهم صل على محمد سيد المرديين اللهم صل على محمد سيد المادين اللهم صل على محمد سيد الأرفعين اللهم صل على محمد سيد المبشرين اللهم صل على محمد سيد المنذرين اللهم صل على محمد سيد المتدبرين اللهم صل على محمد سيد المنشئين اللهم صل على محمد سيد المخلصين اللهم صل على محمد سيد الذاكرين اللهم صل على محمد سيد الخادعين اللهم صل على محمد سيد الخاشعين اللهم صل على محمد سيد الراجين اللهم صل على محمد سيد المؤملين اللهم صل على محمد سيد الأورعين اللهم صل على محمد سيد الخالصين اللهم صل على محمد سيد المتبرئين اللهم صل على محمد سيد الأطهرين اللهم صل على محمد سيد الأكرمين اللهم صل على محمد سيد المكرمين اللهم صل على محمد سيد الأنجبين اللهم صل على محمد سيد الأشجعين اللهم صل على محمد سيد الأفضلين اللهم صل على محمد سيد الأنورين اللهم صل على محمد سيد المعروفين اللهم صل على محمد سيد السالكين اللهم صل على محمد سيد الموحدين اللهم صل على محمد سيد الهادين اللهم صل على محمد سيد المهديين اللهم صل على محمد سيد المقبسين اللهم صل على محمد سيد الممكنين اللهم صل على محمد سيد الفائقين اللهم صل على محمد سيد الفاتحين اللهم صل على محمد مع الأرض إذا بدلت اللهم صل على محمد مع الصدور إذا حصلت اللهم صل على محمد مع الحسنات إذا أظهرت اللهم صل على محمد مع السيئات إذا أبدلت اللهم صل على محمد مع السيئات إذا أتركت اللهم صل على محمد مع الحاجات إذا انقضيت اللهم صل على محمد مع الجنة إذا أزلفت اللهم صل على محمد مع النفوس إذا زوجت اللهم صل على محمد الأمين على وحيك صلاة لا حد لها ولا منتهى اللهم صل على محمد بعدد كل معلوم لك وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد أضعاف ما صلى عليه جميع المصلين من السابقين والمؤخرين أضعافا مضاعفة ألف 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 في ألف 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 وصل كذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى طاعتك أجمعين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة صلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على محمد سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين وإمام المتقين وخاتم النبيين وقائد الغر المهجلين وشفيع المذنبين ورسول رب العالمين وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته وأفراده أجمعين اللهم صل على جبريل وميكائيل وإسرافيل وإسرائيل ومنكر ونكير والملائكة المقربين وعلى حملة العرش والكرام الكاتبين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات
وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى عبادك الصالحين وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم إني أسألك بحق هذه الصلاة أن تكرمني برؤية محمد خاتم النبيين في المنام، وأن تغفر لي ولوالدي ولأستاذي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، وتجيرني من عذابك وتوجب لي رضوانك، وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك یا ارحم الراحمین. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و کرم سے درود اکبر شریف مکمل ہوا. آپ کو حج اور عمرے کی سعادتیں مبارک ہوں، نصیب ہوں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے فضل و کرم میں مزید اضافہ فرمائیں. اللہ پاک فرماتے ہیں قرآن پاک میں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. آپ بھی درود شریف پڑھیے، ہم بھی پڑھتے ہیں 1000 منیمم دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم. یہ درود خضری شریف ہے، اور درود اکبر شریف اس سے بھی لمبا ترین درود شریف موجود ہے، اور مختصر ترین میں نے پڑھ دیا بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علی حبیبہ محمد وآلہ وسلم. ہر وقت باوضو رہنا ہے.